يعني وجودهم اكيد يطمئننا، واعتقد هذا اجمل عيد هم يخلصوه. ان شاء الله تبقى ذكريات عالقة في ذهن كل مواطن وفي ذهن كل مقاتل عراقي عاش هذه الايام، مو صحيح؟ صحيح والله، بس خلينا توقعي بعد. كل عام وانت بخير. والله انت التقيت وانا بعد. بس احنا محتمين بهذا البيت لان هم خلفنا يعني تماما. بعد ايش قد سيد كريم؟ لا بس يعني ضفه النهر 500 متر. 500 متر بيننا. بس هاي الذراع دجله يعني ضفه النهر هاي. هذا العيد، تشوفون العيد؟ تشوفون اجواء العيد مشاهدينا الكرام؟ ترى للعلم احنا هنا واقفين على مودكم، والله احنا هنا شو اسمه نوقف، والله ما نوقف هنا، ترى احنا هناك نوقف. هذا ابو الهاون الشجاع البطل، شو اسمك؟ سجاد. انت اللي خبصتنا، انا خفت عبالي علينا، طلع احنا بدنا نرمي عليهم. شنو اليوم تشوف يعني هاي اجواء العيد مع القتال مع السلاح، شو تمثل لك هذه اللحظة تاريخية تبقى عالقة بذاكرتك ان شاء الله ما بعد النصر؟ ان شاء الله احنا كل جهودنا هاي هي نريد نزف البشرى لعوائل الشهداء ان شاء الله، لا اكثر ولا عافية عليك. منتصرين احنا بجهود هاي الابطال الموجودة. المن تقدم تهنئة من خلال قناة العراقية. والله لولدنا خلينا نكمل لحظة اخيرة. نقدم التهنئة للجرحى، العوائل الشهداء، نقدم التهنئة ان شاء الله، وان شاء الله ايام مبارك عليهم، ان شاء الله نزف البشرى بايام قليله. جزيل الشكر. طبعا مثل ما تشوفون يعني اكو حراك دا يصير، اكو خطط ايضا دا تصير، وخصوصا الشباب اللي اجوا التحقوا جديدين ويانا. تعالوا شباب. ها دي يربط الاسلاك وما اعرف وش دي يسوي بالضبط. هاي خطط العسكرية معلوماتي مو قوية فيها. مشاهدينا الكرام، ثائر واحد من المقاتلين الابطال بهذه المناطق الساخنة القرمه والفلوجه، ومثل ما تسمعون يعني اكو مواجهات حامية جدا في هذه الايام طبعا المباركة من العيد، يعيدون ابطالنا ولكن بطريقة اخرى، بطريقة شجاعة جدا. ثائر هو اسمه ثائر، وهو ايضا ثائر على الدواعش والارهابيين اللي يحاولون يدنسون هذه الارض العراقية الطاهرة. شلونك ثائر؟ الله كل عام وانت بخير. وايام السعيدة وكل عام وانت بخير. أعايد الأخوة المجاهدين والشعب العراقي بهذه المناسبة السعيدة إن شاء الله. تعبان أشوفك تلهث. تعبان. سود علي. أنت كنت دا ترمي، شفناك وصحناك حتى نكمل اللقاء. مو أثناء اللقاء وضربنا. صحيح. النذل. وحسب ما سمعنا اكو يعني الاحداثيات والصوت مالهم دا يجي بالجهاز، يعني دا نسمع انه اكو حراك راح يصير. اي موجودين هم، بس الله وكيلك ما يقدرون. هنا اهل العمارة واهل الناصريه واهل بغداد ان شاء الله النصر حليفنا. والنعم منكم، عافية عليكم يا ابطال، شكرا جزيلا وكل عام وانتم بخير. وايام السعيدة وعلى الشعب العراقي الله يحفظك. الله.